شيء ما لها حل والله. كنت افكر زمان ماشي والله. شوف لها حل، يعني على اساس إن قاعد بعيد ما نقدر نجيبك. سويت؟ الله ياخذ عقلك. انا شتحت. تبي الله؟ تبت والله بعد ذي الضربة. بروح اصلي الضحى. حسبي الله على الشيء راي وحده، لا اله الا الله. انا حسبي تلخبطت معاه. بغى يطلع مخي. انا قلت لك نغير السالفة لكنك عييت. اي والله. نتكلم عن الزعل مع عبد الله نجيب، انت صادق انت. لا اله الا الله. ترى ما قد سالتني على فكرة. زعلت؟ عبود الوجه. سافر شوي بس نحتاجه. لا تدري ايش حلها؟ براحتك. تدري عرفت ايش حلها انا؟ ترد السؤال بسؤال. شوف دوك. قول عد. عد.